بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الديف. أول إشي تعال نتعرف إيش الفائدة من الديف. إحنا في هسه عندنا عنصرين، أول تاج عندنا إياها اسمها هيدر، والتاج الثاني عندنا إياها باراجراف. هون بدي أسألك سؤال، لو أنا بدي أنسق مثلا الهيدر أخلي مثلا لونه أحمر، والباراجراف كمان أخلي لون التكست أحمر، هون حتحكي لي إنه هاي الدورة فقط HTML ما لها دخل في CSS. لكن هو بدي أفهمك إنه الديف راح يساعدنا في التنسيق. هتقول لي كيف؟ الديف شو بتحكي لك؟ أنا عبارة عن كونتينر. إيش يعني كونتينر؟ يعني حاوية بتحط لي العناصر المشتركة داخل هاي الديف. كيف يعني مشتركة؟ مثلا أنا عندي عنوان وعندي فقرة، وفي أشياء مشتركة بين العنوان وبين الفقرة. بدل ما أعطي لكل تاج ستايل، لا، بخليهم كلهم داخل ديف. فالديف هي بتجمع لي الأشياء المشتركة أو الأقسام المشتركة، وباستخدام الديف ممكن أنا أعطي ستايلات موحدة. كمان بقدر أقسم فيها الصفحة. كيف يعني؟ بهذا الشكل. مثلا عندي ديف 1، ديف 2، ديف 3، ديف 4، ديف 5. كل ديف مسؤول عن جزء داخل الصفحة. هتقول يعني لسه مش فاهم. بحكي لك تعال نطبق الفكرة مع بعض عشان تفهمها 100%. أول إشي أنشأت لك فولدر اسمه ديف رقم 18. الدرس اللي إحنا هسه فيه 18، وعندي هون إندكس. داخل البادي بدي أنشئ أول ديف عندنا إياه. هون بدي أكتب مثلا هيدر 4، وهي كلمة هيدر. شو الفكرة هون؟ حكيت له أنا عندي ديف، وبداخل هذا الديف في عندي أنا إيش؟ هيدر 4، وكتبت كلمة هيدر. ممكن أضيف هون كمان باراجراف، وخليني أكتب مثلا هاي كونتنت. هي فقط إكزامبل، تمام؟ خلينا كمان ننشئ ديف ثانية. هون حيكون كمان عندي هيدر 4، وبدي اكتب مثلا هون نافيجيشن. ممكن اضيف هون كمان باراجراف، وخليني اكتب مثلا هاي كونتنت. اول شيء بسيف، والثاني اعمل رن جو لايف. هتلاقي انه في عندك انت هون هيدر وكونتنت، وفي عندنا نافيجيشن كونتنت، كل قسم داخل ديف. متاكد راح تحكي لي كيف راح اميز بين الديف الاول والديف الثاني؟ احكي لك هون انه احنا اخذنا في محاضره اللينك شغله اسمها اي دي، وحكينا انه الاي دي عباره عن شيء ما بيتكرر داخل الصفحه، لازم اعطيه شيء مستحيل يتكرر. بحكي له هون مثلا انه هاي قسم الهيدر. ايش يعني قسم الهيدر؟ مش قصدي هون الهيدر كعنوان، لا، هيدر خلينا نحكي كراس الصفحه. هيدر هون معناتها هذا الديف هو راس الصفحه. بيكون دائما في عندنا قسم علوي في الصفحه، فسميت هذا الديف اي دي هيدر. طب الديف الثاني بدي احكي له اي دي، هل بزبط احكي له هيدر؟ ممنوع يتكرر الاي دي اكثر من مره داخل الصفحه، فقط مره واحده. هون بدنا نحكي انه هذا الديف خاص في النافيجيشن. ايش هو النافيجيشن؟ هنا جبت لك مثال. هي النافيجيشن، كل ما تكبس على واحدة راح توديك على مكان ثاني. وممكن نحكي كمان انه هذا القسم العلوي هو الهيدر، وبداخل الهيدر في عندنا نافيجيشن. متأكد هسه انتبهت انه انا قاعد بقسم الصفحة لعدة اجزاء. حكينا انه هذا القسم العلوي هو الهيدر، وبداخل الهيدر في عندنا نافيجيشن. فالمفروض هسه اني اخذ الديف زي هيك، كنترول اكس، واضيفها داخل مين؟ بالضبط داخل الهيدر. يا بزبط احط ديف جوا ديف؟ بزبط عادي. كيف راح اقدر هسه اميز بين الديف الاول والديف الثاني؟ باستخدام الاي دي. طب تعال ننشئ كمان ديف. طلعت برا الديفات كلها، طلعت برا الهيدر. هسه بدي انشئ انا ديف، واحكي له انه هذا عباره عن مين. كيف يعني مين؟ يعني هو راح يكون المحتوى الاساسي، وهاي مين. وهون مثلا بدي اضيف نفس الفكره، هيدر 4 باراجراف. بس بدي اكتب هون مين. بدي اضيف كمان ديف، هاي ديف، بدي اسميها مثلا فوتر. ايش يعني فوتر؟ يعني نهاية الصفحة. وبدي اكتب هون كمان فوتر. تعال نسيف ونشوف النتيجة. أول إشي أنا عندي الهيدر، بداخل الهيدر في عندي النافيجيشن، بعدين في عندي المين هي خاصة بمحتوى الصفحة، والفوتر هي نهاية الصفحة. خليني هسه أعمل لك ملخص سريع لفكرة الديف. الديف بكل بساطة نستخدمه إحنا عشان نقسم الصفحة لعدة أجزاء. بقدر أميز بين ديف وديف باستخدام الأي دي. وأنا راح تحكي لي طب ما في إشي جاهز
بدل ما اكتب انا div header div navigation div footer، ما في اشي اسهل او اشي جاهز استخدمه بشكل سريع. بحكي لك وان شاء الله راح نتعلمه في المحاضرة القادمة. فاتمنى تكون الفكرة صارت واضحة اليوم، ونشوفكم ان شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.